السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا شباب معانا شرح عمل ومؤثرات انتقالات صوتية أو مؤثرات صوتية عامة، سواء أكشن ضحك أي حاجة، بقى عن طريق برنامج الكاب كات للكمبيوتر. تمام، ازاي الأصوات اللي هتظهر معاكم دلوقتي. بس يلا نشوف الفيديو. طيب يا شباب، احنا النهاردة هنتعلم ازاي نضيف افكتات صوتية وانتقالات للفيديو. تمام، الافكتات الصوتية هنجيبها هنا من على اوديو، ونيجي هنا على ساوند افكت. ساوند افكتس دي تأثيرات الصوت. تمام، Yes! ده نبضات القلب يا شباب، heart rocking. يعني افكت زي ده مثلا ممكن اضيفه هنا بعد الكلية على طول كده كده. تمام، كده برضه. Wow. انت على حسب ايه محتواك. لو انت محتواك كوميدي، الافكتات ده تنفع معاك في الغالب يعني. وفي افكتات مثلا لو انت شروحات ممكن ينفع معاك الافكتات دي، لو بتضيف نص كده وعايز تظهره زي كده كده. لكن لو جيمنج هتحتاج افكتات من الخارج برضه، ممكن برضه دي تعجبكم، ممكن دي تعجبك برضه. ده افكتات كويسة ها. رعب. فانت على حسب اللي انت، على حسب ذوقك انت ايه، فانت تختار من ذوقك هنا. تمام، نيجي بقى هنا للانتقالات ترانزيشنز دي. كاميرا، الافكتات اللي انا بفضلها دي اساسا الكاميرا، ده حاجات حلوة جدا يعني. انت حياتي احترافية اهي. هضيف على زائد هنا، بص هديك صوت الانتقال هنا، تخلي صوت الانتقال بداية من هنا اهو، بداية من هنا ويخلص هنا، هتقصه كده لحد هنا بس. تمام، وكده انت عرفت كده اكيد ازاي تعمل انتقال بين الفيديوهات وتضيف افكتات صوتية. تمام، بس كده يا شباب، ودي كانت نهاية الفيديو. لو عجبكم متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا سلام.